لا خلاص اتنطط. ماما ماما ماما. دلوقتي يا جدعان انا هربت من الفيلا وخدت الورق اللي كان فيها العمل. تعالى بشوف ايه اللي كان مكتوب فيها دي. هرن بس على احمد شاور اشوف هو فين، لان كده الشك لازم حد من الفريق يكون هو اللي مدبر الموضوع ده كله، وانا شاكك ان هو احمد شاور، بس اشوف هو فين. الو انت فين يا ابني؟ انا بره كده في الشوار. طب بقول لك ايه، تعالى لي. عارف الفيلا اللي احنا كنا هناخدها؟ ايه اللي احنا كنا هناخدها؟ اللي احنا كنا هناخدها، اللي انا رحت فيها انا وطازه ولقينا فيها عفاريت. عارفها. هبعت لك اللوكيشن بتاعها، تعالى لي عندها بسرعه دلوقتي حالا. طب ليه يا عم؟ تعالى لي بس عند هناك بسرعه. انت ايه اللي وداك هناك؟ تعالى بس يا عم وهقول لك لما تيجي. يا عم انت رحت هناك ليه؟ يا ابني ما تخلص يا ابني وتعالى يا ابني بقى، يا ابني ما تخلينيش اشنج عليك. يلا تعالى هبعت لك اللوكيشن دلوقتي. ماشي. استريح شويه بس على ما يجي. حمار احمد جه. احمد جه شمال اهو. واد ازاي لحق يجي بالسرعه دي؟ احنا من بيتنا لهنا يقعد ساعتين، يجي بسرعه دي ما كملش ساعه. ايه يا ابني؟ ايه اللي جابك هنا يا ابني انت عبيط؟ ايه يا ابني؟ ايه اللي جابك هنا يا ابني؟ يا عم انا كنت جيت، انا دلوقتي لما جيت اخر مره لقيت واحد عامل فيها عفريت هنا، فانا فكرت ان ده حد. وانا مش ما تروحش ورا الندهه يا ابني. مش انت ما تروحش ورا يا ابني ما يعني هفضل اجري وراك فين؟ ام الشوارع. افهم انت بتروح ورا الندهه ليه؟ يا عم مش عرفنا القصه؟ مش تسمع. عرفنا القصه، عرفنا ان طزخ وشام وبودي وعزم. ماشي طيب، ما دلوقتي ما انا ما عنديش اعتراض دلوقتي بقى، بعد ما الندهه دي عرفنا ان مين ظهر كائن تاني. يا عم انت الكائنات ديت لحست لك دماغك. يلا يا عم. يا ابني وانت عبيط يا ابني؟ انا يلا يا عم يا ابني انا جايبك عايزين نخش. اركب بس عربيه يلا. يا ابني تعالى. يلا اركب العربيه يا ابني يلا. تعالى، انا جايبك عايزين يا عم نخش مش عايز البيت. توجع دماغ، مش عايز ترللي. يا ابني احنا دلوقتي 2 على 1 نخش. دلوقتي احنا 2 على 1. خنزير مين يابا؟ انا كنت هشيل ماسك من على وشي بس خفت، قلت لا. يابا الخنازير انقرضت من مصر من ايام مستشفى الخنازير، انفلونزا الخنازير مبقاش فيه. امال ايه بقى اللي مبقاش جوه فيه، ده؟ ده بقى حاجه في خيالك انت. اركب بس. يعني انا بيتهيألي؟ يا عم اركب بس، انا هشربك اي حاجه دافيه دلوقتي هتروق لك على دماغك. يلا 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 يا حبيبي. يا ابني احنا بره، احنا قدام الفيلا اهو، تعال نخش. هنروح بس هحكي لك على حاجه هناك بسرعه كده ونيجي تاني. يا ابني طب ما احنا قريبين. يا عم يلا بقى ما تكلمنيش عليه. انا باجي لك اصلا جايبني من اخر بلاد المسلمين عشان تقول لي فيلا فيها خنزير. انت عبيط يلا، انت عبيط يلا. بتبرشم يا ابني ده مغامره يا ابني. بتبرشم يلا بقى بتاخد تمول. لقيت يا ابني كائن غريب، ده احنا ممكن ناخده وناخد جثته تاخد تيمو يا ابني. يا ابني بتاخد تيمو يا ابني، عيب عليك، ده انت راجل مشهور. لا حول الله يا رب. معلش ده خلاني كلمتك، كنت كلمت واحد لا حول دماغه الله يا رب. دماغه انا دماغي بدأ ما انا كلمت واحد دماغه تعبانه. وريني بس اشوف بس. شوف دافيه ازاي؟ فوق باذن الله. دافيه هتفوق ان شاء الله. بص يا جدعان، انا كنت هقول لاحمد على موضوع العمل والورق اللي كان مكتوب فيه ده، بس ده انا هعينه لحد ما اصحى، لان انا دلوقتي الصراحه مطبق مش قادر. انا كل شويه انام لي اخطف لي نص ساعه في حته شكل، فدلوقتي همدد لي بقى شويه ونصحى نشوف ايه الورقه دي مكتوب فيها ايه بالظبط وايه اللي كان جوه الكلام ده. بس انا لو كنت وريتها لاحمد كان هيقعد يستغبى ويقول لي انت بيتهيأ لك وما اعرفش ايه وبتاع، فدلوقتي انا مش شايف حاجه قدامي الا ده، هو ده بس حبيب قلبي ده. دلوقتي بقى ايه؟ نعم.
دلوقتي يا جدعان انا بس اهم حاجه عايز اعرف البتاع اللي كانت تحت في حمام السباحه، الورقه اللي انا خبيتها من احمد اللي ما رضيتش اوريها له، ايه يعني ايه محتواها بالظبط، لان انا خفت ان انا اوريها له. اصلا احمد دماغه لاسعه وقعد يقول لي انت ما اعرفش ايه وبيتهيأ لك ومش بيتهيأ لك. فانا دلوقتي هفتح الورقه قدامكم بحيث ان احنا يعني ان انا يعني افتحها قدامكم على طول نشوف جواها ايه. طبعا كمنها كانت مبلوله شويه، فانا ايه رحت حطيتها بمناديل، قلت ايه اما انام واصحى تكون ايه نشفت شويه. مش دي ورقه دي واحده مش ازاي دي ورقه كده. مش دلوقتي نبدا بقى ان احنا نشوف ايه محتواها. بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله تبقى خير، ما تبقاش عمل ولا تبقى سحر ولا تبقى حاجه وحشه يعني. بسم الله بسم الله بسم الله. بس هي مشكله هي مبلوله، فانا مش عايز اقطعها يعني، عايز ان انا افتحها وهي سليمه، فعايز بس ايه بالراحه خالص. لا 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 تتقطع تتقطع. ايوه كده ايوه. ايه ده ايه ده؟ تعالى لواقع الخنازير، لو عايز ان انت تشوف عربيتك تاني. ده لسه فيها تكمله، مرسوم هنا وش الخنزير ده ولوحدك. بس مش عارف، انا حاسس ان الحوار هلس، لان عربيتي اصلا مركونه تحت كده. الحوار ده هلس وحد عبيط دماغه تعبانه كاتب كده، لان عربيتي مركونه تحت. يا نهار اسود، انا بيتهيألي مفتاح العربيه وقع مني لما كنت بجري من الخنزير في الفيلا، لان احمد شوار هو اللي جه خدني بعربيته. يا نهار اسود لو عربيتي اتسرقت فعلا.